از درد بینم میرم بلبلم سر درد خوینم برنگ جینه از درد بینم میرم بلبلم سر درد خوینم رنگو روی انت لبن شبه من تو من بیلی همرنا بوی من رنگو روی انت لبن شبه من تو من بیلی همرنا بوی من بپارزم دل خدا حیال مرنه دست من برنه من بپارزم دل خدا حیال مرنه دست من برنه نبیل گلته شادو که خوشه جیان بده و گلنگشه نبیل گلته شادو خوشه جیان بده و گلنگشه
شبایتم از پنابرم حورتم لتدگرم شبایتم تراجمني قرشم نکن اما بین دار شنامه تراجمنی قرشم نکن اما بین دار شنامه از قربانا چه برشم بجمال هم هاتیل دینه از قربانا چه برشم بجمال هم هاتیل دینه بجمال هم هاتیل جابن البجمال زرام کت دلم کتیل دینه جابن البجمال زرام کت دلم dilerim kadir
برشم کشکابین خوشله دینه از قربانا چا برشم کشکابین خوشله دینه کشکابین خوشه شابین بش نظرات کچ دلم دشمله دینه شابین بش نظرات کچ دلم دشمله دینه دلم دشه چاب قلدایه لبینه چاب قلدایه چاب مل بش نظرم کچ اسکتم تایه لبینه چاب مل بش نظرم کچ اسکتم تایه لبینه اسکتم تایه چاب مل بش نظرم کچ اسکتم تایه اسکتم تایه لدینه اسکتم تایه ایوار باش تماشاوانین هیجا ایوارا و همیا بخیر به خیر و خوشی به بهیوی نکوندنا و خیر و خوشی دبن هر شاد و بخور بن بهیوی آوی نکنه کو ام بکار بن به هبرم یعنی شبکه باش شبکه جگرگشی و دانستاندن و هلوست بود هرم به هبرم مدن باز کربا لی ام گلکی لبندام ایوانی خومان آنها بود لدردورا سر ساعتانه ام لگل کتن یدال ایبو تکرداریه دکن خیای دبرالی yani tekli hene telefonji tegerken am gidan am buiva tegridan لسر messenger لسر WhatsApp لسر ya وسائل دي تليفون بس او كي
يعني تاكي مزن بو ام نزان كار روشا ويتشيه ام لقال خدي ويجي تيكل داريه دكن او جي نكار خيار روشا واني نافخوي روشا واني مالباتي روشاويه كسايتي خيار نلغوري دخوازاويه يا نكار بس نكار بشتاجي هيا نكار بس ما ماشي بليج في مجالك هودان يعني بالساعات كانوا بشتاجي اللي يعني ام خمجيلنا يعني ام بالبتسنكو نضال ايبو انها تقدرك هذا السريوي شوال قدري يعني هذا بكرتن نكار بسبب هناك اجار تهديد بابني قالوا بشاري الروشن تي في نبدا جبروي قالك اوراق سري يعني تاركوشي وين افاكرن دنچاوي دوستنو دنچاوي نزانم الصوت غير واضح صوت غير واضح نظام دنچاوي دوستنو جي كلمه بيا كمر بدسين قال دنگ دنچاوي جي كرما خو كيف فريد جمرد الرقم دو بنفسين تمام دنگ هاي النظام جي كرما خو جارة قدنگ ميكروفون عمل تمام دوستو ونجبرد بيجن ميكروفون اخس الراس بك ميكروفون تمام حسين پرور دنگ هاي باشه تمام بله تماشاورین هجا وکه ما آنی زمان ملگل میوان خود تکلی کرن تکلین به همه وسایل الکترونیک و رین تلفن و رین دانو استاندن ما کرن میوان ما چند روزن هفتیه که ما گلک آگاهی جیور گرتن ما گلک انفورماسیون و آگاهی جیور گرتن ما دخواست ام دوی پروگرام هانده با آوائی که زندی لهمبری و دابش بکن به دورا پار و بکن مخابن ام نزانن روشا نضال ایبو آنها ده چبن شرط و مرجان و زوره ده دور آلی که خیای نه دور که آرام بدبه ام نزانن آلیه گومانه بروه یکی جی گومانه مهنه ام نزانن که جامعه هاتیه تهدید کرن گودی در نکف لسر اکران روشن تیوی و گلک بلگه و گلک ناف و گلک ناوین گران دواری سیاستی ده دواری اداری ده دواری اداره ذاتی ده دواره پترولی ده دواره گندلیه ده و بینن زمان و ورن زمان گلک ناوین گران وقت ما گوتی محاضر کربون و نیدال جی حاضری خو آمدایی خو کربو گوتی بو کل سر روشن تیوی از تشتی بیجم کو و گرام بن و باش بن جبر وی یکی جی مترخان کر کو افدمک باش ام لسر پروگرامی ام ساکدین کو بهدور جی ام آخوین مدان استاندرک دریجی کر و دریج جبوی وی هف بیوینا روژا ایرو میوانه کی مدد دوره ده هبو ما او میوان راهشت سباکو جبر هنکی روشک آورته ده هندری روژ آوای کردستان ده هیه او رفو چوینا نضال ایبو دبر علی کو ام نزان آنها چیه براستی ام بهیوینه کو روشاوی یعنی برا دندری پروگرام ده خمناک در نکه ولی روشاویه کسایتی کسانه ام بهیوینه یعنی آرام به روشاویه شخصی باش به راستی تو زیان و ضرر نهات به هدیه ما اوه کو نضال ایبو نکته بردستی تو کسانیان نهات به گرتن مخابن اویا يعني تشتكي نباشه جبر نضال سوز دا يعني سوزك جرانجي دامن جو از جمرة يعني براسي شرفك كو از قلتش دا كيف ما قصر سراسر شعبا أبايا جي رحتيه بو كو أم بهبدورة بدن بسينن وآقاهين مزن لقلوي أم بقرن وقت ما قلت آقاهين دواري سياسة دا دواري جندلية دا دواري قمريكي دا دواري حدود دا دواري تيكل داريين سياسي دا دواري حبسي دا دواري ده همو وران دا مقالك گنگشی کرد و هر وهم مقالك پرسی خوشی حاضر کربون دوی درباره ده ام نزانجی حیا وکیلی که چه هاتی سر نضال ایبو نه نضال ایبو درباز ده به نخو قید که ام تلیفون آویجی ده که قاپات ده به یعنی روشه
روشك آورتر روشك جواز لباوي پیدا بوی ام بخوا نزانن لدروجين پیشتا ده ساعتين پیشتا جي امي هول بدن كو في مسألة في برسگريكي چارة سر بكن مخابن حيا في كيليكي افتش لبردسته مهيا ام نزان جي قد دوستو حوالين مي کو لگل تیکل داریه به حوالو دوستین مین کو اکیبا ما اکو تیکل داریه دکن و اوی کی زندی هر وقت بحرتم بردوام بن لگل نضال ایبو تیکل داریه خوبکن هر وقت لگل اکیبا دیجی دوستو حوالی می کو بونه آلیگر و دانو استاند دنا برا مدد شکر بونو پیدا کربون وقت ما آنی زمان برنامج ما ويب زماني عربي با جبركو جبوي ملتين مين دينجي دهندري سوريا ده دهندري ولاتي مدا بكاربن بهتر بزانبن كا چه هي چتونيه اف روا چه دبه اف گندليا چه دبه بمليون دولار اتر رواندن توانباريا گراند كوي استيكي دواري عسكري ده دواري موداني ده دواري جواكي ده هر وها او پرين درون چاوا مرو دكاري قبول بكي برانبري و زاروك ورن گرتن زاروك 4-5 سالی زاروک تینا گردن دکافن حبس و زندان وکر رهینه تین گردن یعنی تجاری لدورا نبویه تنی لبا هتلر والبا صدام حسين والبا بشار اسد والبا اداره ذاتي بويه زاروكين يعني چه گناه ايبو نضال ايبو هي برا نضال ايبو دريا انتربول نافدتويرا لبيوي بازدن وبقارن للسرانسري جهاني والدولة الدنيا ودولة يعني بقارن وبخوازن دخوازن بكن كو ام دخوازن في جاميري تخن حبسه يعني محاسبه وي بكن ل چه گناه زاروكان هي چه گناه جناوي هي چه گناه ابو زاروك 4-5 سالي بابي وي مروين وي جيران وي حياه جيران وي قرتنا يعني روشك خراب نضال ايبو تيدا دجي حياه انا هاجي ام نزانكا نضال ايبو تشبي هاديه والكدري وقت ما قلت زي هن خلكن الدين بعربي وقت ما قلت لقولي دخوازا النضال ايبو كو ام بقاربن يانجي برنامج ما بالزمان عربي به ما خست زمان جبو قالك نتوين ديجي تندرسو ده وقت ما قلت آگاهی داوی بگرن جنیدال ایبو وقت تشتی منی بیساندی مگوت یعنی پیش گوتنا جبو نضال از جوار جبو خوینم تا بزنم من تا چخاصی مخوستاندی دوی واریده جبو ام بکارم جوار گوتنا داوی گوتنا سرراست گوتنا قدرگران گوتنا بهتر کبیر و باوری تيدا هي ام رادستي وبكن وبين سر اكران الروشن تي في ويجي بكاربن بزانبن او اغاهين داوي سراستياوي الكدري نعم لالي نضال ايبو دسكنن نا نخي جبركو حيا بيكي لكي نضال ايبو من نديتيه يعني من نديه لبيش محكمه سراست محكمه سر بخوه هاتيه محكمه كرين گندلياوي پرينوي دبيجن كو برن يعني دزين الربيايه افايا حمد توانباري حمد شرط مرجن كو نضال ايبوتي دا دجيال برانبري وي اداره ذاتي گوتن و دخوازه خودشنه اب حمي انيبان الزمان بله وجها لوجه يعني ما عنوان ناف نيشان من ديساندبو وجها لوجه مع السيد نضال ايبو اليوم وعبر شاشة الروشن تي في وعبر برنامج حفتة النعمة لنا لقاء حصري مع السيد نضال ايبو المسؤول الإداري والمالي والأول في مدينة منبج لدى الإدارة الذاتية. يوما بعد يوم تتكشف لنا الخبايا وتتبعثر وتتطاير عناصر ومحتويات صندوق العجائب الأيكولوجي وتطفو على السطح الكثير والكثير من ملفات الفساد والرشوة والمحسوبيات والجرائم والخدمات الاستخباراتية والتي باتت تنخر بمؤسسات الإدارة الذاتية. هل بدأت صراعات الأجنحة والتيارات والمجموعات تصفي بعضها بعضا وبدأت نتائجها تطفو على السطح؟ أليس صحيحا بالقول بأن ما نشاهده اليوم في قضية السيد نضال إيبو ألا ترجمة حقيقية لما وصلت إليها الحكمدارية العتيدة وهيكلية الإدارة الذاتية هناك سياسيا وأمنيا وعسكريا واقتصاديا؟
أين هو الشعب من المال ومن التجارة ومن البترول ومن النهب والسرقات والفساد المالي والإداري والسياسي؟ من المسؤول عن كل هذه الملفات الضخمة؟ ومن الذي يتحكم بمفاصل الإدارة والتنظيم والسيطرة والعسكر والبترول والمال والأعمال؟ ولمن تعود كلمة الفصل في اتخاذ القرارات؟ ما هو سر وما حقيقة هذه الاتهامات الموجهة للسيد نضال إيبو في حيازته وحصوله على 3 ملايين دولار أمريكي وفراره إلى خارج سوريا، أم ما زال داخل سوريا بعد؟ لا نعلم. لماذا اعتقلت الإدارة الذاتية وألقت القبض على عائلة نضال إيبو كلها بمن فيهم الأطفال والصغار وبعض الجيران والأقرباء، وأبقت عليهم كرهائن وراء القضبان؟ وما هو الحكم الأخلاقي والقانوني لهذه التصرفات المدانة؟ هل هذه السياسة التي أمامنا يعني باستطاعتنا أن نحصل على أجوبة شافية من نضال إيبو؟ نحن بانتظار نضال إيبو، نحن بانتظار واقعه وبانتظار مكانه وبانتظار دخوله إلى البرنامج. إلى الآن نحن ننتظر نضال إيبو. طبعا كانت هذه المحاور وغيرها هي من أعمدة النقاش في الحوار الذي كنا سنجري مع السيد نضال إيبو المسؤول المالي والإداري الأول في الإدارة الذاتية لمدينة منبج. طبعا كنا راح نرحب فيه بغيابه أيضا. أنا الآن أمامكم وكأن السيد نضال إيبو موجود معنا في محاكمة صورية وأمامكم. راح نطرح عليه أسئلة، راح نطرح عليه الكثير من التساؤلات والكثير من الاستفهامات والكثير من التناقضات. راح نحصل على أجوبة، إن كان نضال إيبو هنا أو هناك، وإن قيل له يجب عليك أن تعتذر، وإن قيل له ممنوع عليك الخروج على الإعلام وعلى روشن تيفي وغيرها، قد يجوز. هناك الكثير والكثير من الاستفهامات ومن الأسئلة. اليوم نضال إيبو المتوارى عن الأنظار صاحب 3 ملايين دولار أمريكي الذي ظهر بكثرة على الإعلام في الفترة الأخيرة، والذي هرب من سياط الاعتقال والسجن والملاحقة واستطاع أن يهرب وينقذ نفسه، لكنه ترك وراءه عائلة كاملة مكونة من الصغار والكبار ومن الأطفال والنساء أخذتهم استخبارات الإدارة الذاتية كرهائن عندها. نضال إيبو أين هو الآن؟ وما هو جديده؟ وما هو آخر الأخبار حوله وحول مكانه الآن الآني؟ وأين هو الآن في الفترة الحالية؟ ولماذا لم ينضم إلى موعده، إلى كلامه الذي قال بأنه سيحضر 100%، وقد أعطانا كلمة شرف وإلى جانب هذا أين هي عائلة نضال إيبو؟ وأين هو والده وأمه وزوجته وأطفاله؟ بغض النظر عن قربه وبعده عن هيكلية الإدارة الذاتية بعسكرها واستخباراتها وسجونها وسياساتها، طبعا هناك أسباب مباشرة وهناك أسباب غير مباشرة دفعته إلى الهروب من مدينة منبج، وليس الفساد وحده كاف لبناء هذه الزوبعة الكبيرة حول نضال إيبو وحول كلامه وحول ما تفضل به للإعلام وخاصة للقنوات والتصريحات التي خرجت منه. أم أن هناك مثل ما قلت، هل الفساد وحده كافي لبناء هذه الزوبعة، أم هناك للمثلث أضلاع سياسية واقتصادية وأمنية لا يريدون الإفصاح عنها؟ كان بودنا أن نسمع هذه الأضلاع وهذه الجوانب الأخرى التي دفعته إلى هذا الشيء من السيد نضال إيبو. طبعا إلى جانب هذه الأسباب المباشرة أيضا هناك أسباب غير مباشرة. قد تكون هذه الأسباب الغير مباشرة قد تكون أسباب أساسية في تخليه عن هذا المنصب والخروج من سوريا، أو ما زال هو داخل سوريا لا نعلم، مثل سيطرة العناصر الغير كردية على مفاصل الإدارة والحكم في مدينة منبج على حد قوله. كان يقول بأن العناصر التركمانية وعناصر الداعش
عناصر الداعش الذين يتحكمون بمفاصل الأمور في مدينة منبج. راح نطلع هلا إذا في أي اتصال أو أي شغلة من جديد من نضال إيبو. يعني ممكن والآن يعني أمامكم راح أتصل مرة ثانية بالسيد نضال إيبو عبر التليفون الخاص والتليفون الحصري الذي أعطانا إياه. اسمعوا. مشغول، يعني كما تلاحظون بأنه دائما على وضعية العمل راح نتصل فيه بطريقة أخرى أيضا. هو طبعا لا يرد. طبعا نحن متأكدون من أن وضعه الشخصي قد يكون يعني في حالة أمنية غير مريحة أو غير يكتبون لنا بعض الأشخاص حالة أمنية شخصية غير بلا طبعا غير مستقرة. ونطرح على السيد نضال ونطرح عليكم أعزائي المشاهدين، يعني بعد انفلات السيد نضال إيبو من البوليس السري والاستخبارات التابعة للإدارة الذاتية، أكيد يعني يظهر في هناك خطورة على حياته الشخصية، يعني وصارت هالمخاطر تهدد حياته أيضا. يعني كل الخوف من أنه قد يجوز قد تعرض إلى كمائن أو إلى ما شبه ذلك لا سمح الله. يعني طبعا كنا رح نطرح عليه ايضا يعني خلال احدى النقاط، ويعني السؤال كنت انا محضر له، كنت بدي اطرح عليه واقول بانك عملت ضمن الاداره الذاتيه لمدة تصل ل5 سنوات تقريبا كمسؤول اول واساسي في مجلس اداره منبج قسم الماليه والرقابه. يعني كيف تم تعيين السيد نضال إيبو؟ ما هي الشروط التي قبل بها السيد نضال إيبو؟ هناك شروط عندما يعني يعينون شخصا بهذا المنصب الكبير الرفيع في إدارة ملف المال والأعمال والإدارة في مدينة منبج، خاصة مدينة منبج يعني هي البوابة الغربية للإدارة الذاتية نحو تركيا ونحو المناطق الأخرى من سوريا ونحو غرب الفرات. يعني كنت محضر له كنت أقول له يعني أليس سكوتك يا سيد نضال إبراهيم، أليس سكوتك المطبق عن الجرائم على أيدي الإدارة الذاتية يضعك في قفص الاتهام أكثر من البحث عن التعاطف الجماهيري والشعبي في الشارع الكردي؟ يعني السيد نضال في فترته الأخيرة ومن خلال مراهناته ومن خلال لقائه مع الإعلام ومشاهدتنا لمقابلاته وظهوره الإعلامي الخاص على القنوات وعلى الفضائيات وعلى الصفحات الإنترنتية، يعني كان يقول وكأنه بحاجة إلى تعاطف جماهيري وتعاطف سياسي وتعاطف شعبي من الشارع الكردي. طبعا لاقى إحسان ولاقى تعاطف خاصة من الناحية الإنسانية ومن الناحية العائلية والشخصية، ولكن من الناحية المالية ومن ناحية السرقة ومن ناحية النهب ومن ناحية الفساد الإداري، وخاصة عندما تتهمه الإدارة الذاتية باختلاس 3 ملايين دولار أمريكي، وكما قال
المرصد السوري لحقوق الإنسان رامي عبد الرحمن بأن هناك من يقول بأنه قد حصل على 4 ملايين دولار أمريكي، وهناك من يقول بأن المجموع قد يعني يكون حوالي 10 ملايين دولار أمريكي، وهذا يعني مبلغ خطير وقضية خطيرة وشخص خطير بهذا المستوى. وطبعا قد تتدخل المخابرات الإقليمية والمخابرات الدولية ليس لإنقاذ الموقف، بل من أجل أن تضع استراتيجيات خاصة بها من أجل أن تشبث أقدامها في المناطق التي تتحكم بها مثل روسيا وتركيا والنظام السوري أيضا، النظام السوري إلى جانب هذا، وأيضا الأطراف الأخرى. إلى جانب هذا المخابرات التركية هي ليست غريبة وليست بعيدة عن هذه الممارسات أو هذه النتائج أو هذا التدحرج من الكرات التي تتساقط يوم بعد يوم من الإدارة الذاتية، وخاصة للإدارة الذاتية تجربة قوية يعني خاصة مع هذه الملفات وخروج الكثير من الضباط والعرب والتركمان من صفوف القسدة ومن صفوف الإدارة الذاتية وهروبهم إلى الدولة التركية، واهتمام الدولة التركية بهؤلاء العناصر والحصول على جل المعلومات على كافة وعلى الكودات وعلى الأرشيف السري الكبير الذي يعني كانوا يحملون معهم أثناء عبورهم الحدود والهروب إلى تركيا. وأيضا طبعا نضال إيبو هو صيد سمين لبعض الأطراف وخاصة الدولة التركية. كنت راح أطرح أيضا طبعا على السيد نضال إيبو بعد استقالتك يا سيد نضال إيبو واختفائك عن الأنظار والخروج من سوريا، رفعت الإدارة الذاتية دعوى قضائية ضدك واتهمتك باختلاس 3 ملايين دولار. ما صحة هذا الكلام الخطير؟ يعني كنا بصدد الوقوف الكبير على هذا الملف ومحاولة عصر عصارات الأفكار لدى السيد نضال إبراهيم، ولكن غيابه لربما قد حالفه الحظ في توجيهنا لهذه الأسئلة إليه. من جملة الكلام والتصاريح الخطيرة التي أدليت بها يا سيد نضال إيبو أمام الإعلام، قلتم بأن الذين يحكمون في الإدارة الذاتية، طبعا هذا قال أمام الإعلام وأمام الملأ، قال بأن الذين يحكمون ويتحكمون بالإدارة الذاتية هم عبارة عن أشخاص كومبارس، أشخاص شكليين، على حد قول السيد نضال إيبو. وباستطاعة الأخوة المشاهدين الرجوع إلى الأرشيف والاطلاع على ما قاله السيد إبراهيم إيبو. لقد قال إبراهيم إيبو بالحرف الواحد بأن الذين يحكمون الإدارة الذاتية هم عبارة عن أشخاص كومبارس، أشخاص شكليين، لكن في الخفاء وفي الحقيقة هناك أناس خطيرين، يعني أناس خطيرين جدا جدا يحكمون ويتحكمون بكافة الملفات، وهم أناس إرهابيين. يعني حتى قال بين قوسين كلمة الإرهابيين، هناك أناس في الخفاء يتحكمون بمفاصل الإدارة الذاتية، وهؤلاء الناس هم إرهابيين. يعني كيف يتجرأ السيد نضال إيبو على قول هذه هذه الكلمات ويصف أولئك أصدقائه الأمس، يعني أصدقاء الذين عاشوا معه وأكلوا وشربوا وناموا سويا. كيف يستطيع أن يتعايش مع هذه التناقضات السيد نضال إيبو؟ نضال إيبو قال بأن هناك الأناس الخفيين الذين يتحكمون بمصير الإدارة الذاتية في شمال وشرق سوريا هم أناس إرهابيين. ما هذا الكلام الخطير؟ ما هذا الكلام الفج؟ لست بوارد الدفاع عن الإدارة الذاتية، ولكن هذا ما قاله السيد نضال إيبو بالحرف الواحد. معنى ذلك بأن نضال إيبو يمتلك كم هائل من العمليات التي قد تقودنا إلى السؤال لسيد نضال إبراهيم بأن يا سيد نضال إبراهيم بأنك تمتلك من المعلومات الكافية لتثبيت تورط حزب العمال التركي في هذه الأعمال التي قام بها الحزب. عندما يقول عنصر بهذا المستوى الإداري والمالي الكبير مثل نضال إيبو بأن في الخفاء هناك دور كبير للإرهابيين وهناك دور إرهابي لهذه هؤلاء الأشخاص وهذه المنظمات. طبعا
أيضا قال نضال إيبو بصدد الإدارة الذاتية، قال هناك أناس هم لهم من العلاقات المشبوهة. أيضا قال هناك طاقم كبير، وطاقم هذا الطاقم الإرهابي طاقم الكبير له من العلاقات المشبوهة مع الدول المحيطة ومع الخارج، وتحديدا قال كلمة الخارج. هؤلاء الناس لهم علاقات مع جهات خارجية، ولم يسمي من هي تلك الجهات التي لها علاقات مع الإدارة الذاتية، وخاصة مع الطاقم الخفي، الدولة العميقة للنقل يعني لدى الإدارة الذاتية التي تتحكم بكافة مفاصل الإدارة الذاتية من الناحية العسكرية والسياسية واللوجستية والمالية والبترولية. يعني أيعقل أن نقول بأن هذه الجهات قد تكون صومال أو نيجيريا أو غيرها أو من الدول الآسيوية؟ طبعا لا، هناك يعني الدول هو على كلام السيد نضال إيبو أكيد يعني الدول الخارجية. هناك دولة تركيا على رأس قائمة الدول التي تحاول أن تجد لها مصالح كبيرة في سوريا، وخاصة في المناطق الكردية في كردستان سوريا، والدولة التركية وإيران وأيضا روسيا إلى جانب أمريكا والدول الأخرى. يعني خلال الإدلاء ببعض التصريحات الإعلامية خرج السيد نضال إيبو واتهم أيضا بعض الأشخاص الذين لا نعرف عنهم شيء نحن كالخارج، وخاصة نحن في الشارع الكردي قد يعني يكون هناك بعض الأشخاص يعرفون ماهية هؤلاء الأشخاص الذين يتحكمون بمفاصل الأمور. اتهم السيد نضال إيبو شخصا باسم ماهير وليس ماهر، يعني خاصة الأكراد التركية يقولون عن ماهر قد يجوز، وقال بأن هذا الشخص هو من كبار الإدارة الذاتية، وعلى لسانه قال نضال إيبو بأن السيد ماهير جاء إليه أحد المرات وكان بصدد اعتقال نضال إيبو. كنا سنطرح عليه ما حقيقة يعني هذا الاعتقال من طرف ماهير ومجيئه إليك. كما قلنا قال السيد نضال إيبو بصدد الإدارة المالية والأمنية والإدارية والسياسية في مدينة منبج، قال بأن مدينة منبج تسيطر عليها جروبات وعصابات مافيوية. طبعا 5 سنوات من العمل مع الجروبات والعصابات المافيوية والإرهابية يا سيد نضال إيبو، يعني وأنت كنت جزء مهم كبير من هذه التركيبة الأمنية والسياسية والمالية، وبالمطلق يجب أن يكون لك علم بما يجري بالمستندات والأوراق والشهادات والفساد والاعتقالات والسجون والتهريب هناك. يعني كل ما حصل أنت لك علم، يعني ليس من المعقول أن يعني تكسب التعاطف شعبيا جماهيريا وتقول بأنني لا علم لي بهذه الأوراق والمستندات. يعني كل ما حصل خلال هذه السنوات ال5 من عمرك ومن عملك معهم أكيد يعني لك علاقات، وأنت مطلع كثير على يعني هذه الملفات الخطيرة في الفساد والاعتقالات والسجون والتهريب والقتل، وربما في ملفات أمنية أخرى مثل يعني خطف الأطفال وجوانين شورشكار وأعمال جوانين شورشكار بحرق المكاتب الحزبية واختطاف الأشخاص والقيام بأعمال أخرى. طبعا ملف الفساد كان ملف ضخم، كنا محضرين حالنا لوضع هذا الملف أمام السيد نضال إيبو واختلاس يعني هذه الكمية الضخمة من المال والعجب. يعني كانت هناك مخابرات إقليمية قامت يعني استجرار السيد نضال إيبو إلى منطقة وتقديم بعض مساعدات له، يعني لربما قد وقع بفخ. يعني نحن لا نعلم طبعا، كما قلنا بأن الساعات القليلة القادمة وحساباته الفيسبوكية المتعددة وتليفوناته وعلاقاته ووجوده وظهوره على الإعلام في الساعات والأيام المقبلة راح تكشف لنا الكثير من الاستفهامات والأسئلة. يعني
لكن ما هو غير معلوم وغير معروف ما هي الخلفية السياسية والأمنية والاستخباراتية لتلك الاتهامات التي وجهت من قبل الإدارة الذاتية للسيد نضال إيبو. يعني هل يعني ملف نضال إيبو له جانب مالي وإداري وفساد إداري فقط، أم هناك يعني خلفية سياسية وأمنية واستخباراتية؟ يعني خاصة نحن يعني نرى بأن لدى الدول والأحزاب الأيديولوجية لا الشخص المعين أو المسؤول أو المدير أو الرئيس أو المحافظ أو العسكري أو الجندي وإلى آخره عبارة عن كتلة هرمية واحدة من الأسفل وإلى الأعلى، كل واحد بيلعب دوره، كل واحد بياخذ دوره في هذا الهرم، فالكل مسؤول والكل يعرف. وبما في نضال إيبو هو مسؤول الأول والأخير عن الإجابة عن هذه الاستفسارات وهذه الأسئلة. طبعا السيد نضال إيبو أطرح عليك الآن وفي غيابك الآن، وإن كنت تسمعنا وإن كنت لا تسمعنا وإن كنت ستسمعنا، من الحتمي راح تطلع على مجريات هذه المقابلة. طبعا راح أطرح عليك بأنكم قلتم بأن الذي يديرون مدينة منبج هم عبارة عن مجموعات مافيوية متصارعة ومجموعة غير شرعية، ولم يقم أحد بانتخابهم، وهل قام أحد بانتخابك وتسليمك لهذا المنصب مقابل ماذا؟ يعني أنه هذه العصابات هي غير مهنية وغير مهيئة لإدارة مدينة منبج وغيرها، وليس لهم الخبرة الكافية في الإدارة، وبناء على ذلك تم تكليف السيد نضال من قبل الإدارة والرفاق نضال إيبو بترأس وقيادة لجنة الفساد وفتح. نضال يقول بأن الإدارة الذاتية قد كلفتني بفتح ملف الفساد الضخم في مدينة منبج، ولكن كانت هناك عصابات وجروبات ومجموعات إرهابية، مجموعات فاسدة، مجموعات تعمل للخارج في مدينة منبج تتحكم بمفاصل الإدارة ومفاصل المدينة، هي التي وقفت ضدي وهددتني بالقتل ما اضطررت للتوارى عن الأنظار وإلى آخره. ولكن هناك من جاء من الحسكة ومن القامشلي إلى السيد نضال إيبو حسب كلامه وحاول اعتقالي، ولكن لم يجدوا نضال. ولكن هناك سؤال كبير، يعني هرب الكثير والكثير وبالعشرات وبالمئات من جسد الإدارة الذاتية وخاصة العسكر. لقد خرجوا وذهبوا وتركوا وأخذوا معهم الآلاف ولا الملايين ما بنعرف، ولكن أخذوا معهم عائلاتهم وأقاربهم وهربوا إلى تركيا، ومنهم من هرب إلى النظام، ومنهم من جاء إلى حلب وإلى دمشق وإلى اللزقية وإلى آخره وإلى أوروبا. ولكن لم يعني تتكلم الإدارة الذاتية بهذه الحدية، لم تقم الإدارة الذاتية مثل ما قامت في هذا الملف الضخم لدى السيد نضال إيبو. هل الملف الصندوق الذي يمتلكه السيد نضال إيبو بين يديه هو ملف ضخم وخطير وكبير بين يديه، هو ملف أضخم وأكبر من الملف الذي تم سرقته على يد مثلا لنفرض بين قوسين طلال سلو وغيره أو الآخرين الذين يهربون يقطعون الحدود إلى أوروبا أو إلى تركيا. لماذا يعني كانت الحدية، كانت ردود الفعل تجاه قضية نضال إيبو كانت قضية كبيرة، كانت ردود أفعال خطيرة وكبيرة. هذا ما دفعنا ليس إلى تبني قضية نضال إيبو، بينما إلى التحليل وإلى التركيب وإلى الخوض في مفاصل ومداخل ودواخل قضية نضال إيبو، والتعرف على ماهيات والتعرف على السياسات الداخلية التي كانت تتحكم بملفات الفساد وكيف يعني تمشي السياسة الداخلية والدولة العميقة والأمن والاستخبارات. هناك في بعض متعرجات مقابلاته أيضا تعرج السيد نضال إيبو إلى أن الإدارة الذاتية لها من العلاقات الاستخباراتية مع الدول المحيطة أيضا ومع النظام السوري، يعني وهذا ليس خفيا مع النظام السوري بس، ولكن السيد نضال إيبو كان يمتلك الكثير والكثير من المعلومات، وهذا ما قد أخذ معه في عدم حضوره ومجيئه إلى هذه المقابلة. يعني طبعا كان هناك الكثير والكثير من الأسئلة التي كنت سأطرحها على السيد نضال إيبو. راح أختار بعض الأسئلة لحضراتكم أيضا.
تماما. السيد نضال إيبو قام بتقديم استقالته لدى الإدارة الذاتية، والإدارة الذاتية من طرفها رفضت استقالة السيد إبراهيم عفوا نضال إيبو. طلب الاستقالة ورفض طلبه. بعد رفض الاستقالة من طرف الإدارة الذاتية ناشد السيد نضال إيبو عبر رسالة صوتية وعبر الإنترنت والفيسبوك وتويتر وغيرها، ناشد السيد مظلوم عبدي بالحفاظ على أولاده وعلى والدته وزوجته وأطفاله وإلى آخره. ناشده وقال عليكم بحمايتي. يعني في نوع من التناقض بكلام السيد نضال إيبو. يعني كيف تهرب وكيف ترفض ما قالته الإدارة الذاتية بصدد اختلاسك للأموال، وتطلب وترجع وتطلب من منتصف الطريق وتقول له يعني لا سامحوني، ليس بمعنى سامحوني، بل تقول لهم يعني ديروا بالكم علي، ديروا بالكم على عائلتي وإلى آخره. ولكن أنت في بعض محاور مقابلاتك لقد قلت في مستوى عال من الكلام بأنك لن ترضخ ولن تقدم أي شيء لهم. يعني من الطرف الثاني أيضا كيف سيصدق الشارع الكردي هذه الرواية المتقطعة؟ يعني الرواية المتقطعة إذا قرأناها من الناحية المجتمعية أو الناحية الفكرية والسياسية والحقوقية، يعني لسنا بحقوقيين ولكن تخابرنا مع بعض الأصدقاء من الحقوقيين ومن المحاميين وطرحنا عليه قضية نضال إيبو، وتناقشنا أيضا كثيرا وكثيرا في بعض زوايا. يعني في هناك بعض المشاهد المتقطعة في هذه الرواية، ولذا يعني هذه الرواية لن تستطيع ولم تستطيع الارتقاء إلى المستوى الحدث الجماهيري الكبير، ولكن فقط أحدث بلبلة صغيرة في عالم الإعلام وخاصة الإعلام الاجتماعي. يعني هناك كان نوع من الازدواجية في ادعاء السيد نضال إيبو، وروايته كانت تفتقر إلى البنيان والمصداقية. وحول ما قالته الإدارة الذاتية عن اختلاس السيد نضال إيبو لمبلغ 3 ملايين دولار، والبعض يقول بأن هذا المبلغ 5، والبعض الآخرون يقولون 10 ملايين دولار. يعني إن كان المبلغ ليرة أم 10 ملايين، هناك قضية اختلاسية، هناك قضية فساد إداري ومالي ويركن خلفه ويدعمه الجانب السياسي في الضلال. طبعا قبل هروب السيد نضال إيبو يظهر لم يستطع تأمين عائلته وأولاده بعكس الآخرين، بعكس طلال سلو وبعكس أصدقائه الآخرين الذين هربوا وتركوا وحاولوا تأمين عوائلهم مع المال ومع السيارات وبيع وصناديق وأرشيف وأكواد وإلى آخره. يعني قاموا بتهريب كل هذه الأشياء قبل هروبهم الشخصي إلى الجانب الآخر أو إلى طرف النظام. ولكن يظهر السيد نضال إيبو قد وقع في مصيدة، أو لربما لم يستطع تأمين هذه الحالة وتأمين حالته الشخصية قبل تأمين يعني مركز آمن وحالة آمنة لعائلته وخاصة أطفاله الصغار الذين واليوم اللي في ناس طبعا يا اخوة نحن لا ندافع. يعني في بعض الاخوه عم بيكتبوا انه كذا وكذا، نحن لا ندافع عن اي طرف، يعني سواء طرف الاداره الذاتيه او طرف نضال إيبو، ولكن نحاول ان نخرج وان نضع ملف نضال إيبو على الطاوله بالمشاركه معكم، ونحاول ان نحلل المفاصل، الكلمات، المواقف، الزوايا في حواريات وفي كلام وفي صور وفي فيديوهات السيد نضال إيبو. يعني المعتقلون كما قرأتم أنتم أيضا هناك أسماء العائلة وأسماء الأطفال. طبعا عائلة السيد نضال إيبو معتقلين لحد هلا،
وتم اقتيادهم بحسب كلام السيد نضال إيبو وكلامنا معه البارحة وقبل البارحة. قال بأنه عائلته يعني معتقلين بهالوقت وما عنده أي اتصال معهم، وقاموا بمصادرة، يعني قامت الإدارة الذاتية بمصادرة هواتف العائلة والأطفال، وقطع التواصل بينهم وبين العالم الخارجي، ولا يسمح لأحد برؤيتهم أو التواصل معهم. وحاول بعض الناس يعني من وجهاء المنطقة والتدخل بشكل سلمي لكشف مصير العائلة على الأقل والتواصل مع الإدارة الذاتية، لكن سلطات الحاكمة المتمثلة بالإدارة الذاتية رفضت الطلب وأصرت على تسليم نضال إيبو للإفراج عن العائلة. يعني في نوع من نوع من التحدي، يعني حاولت عادة نحن خاصة بالمجتمع الكردي، يعني إذا تدخلت بعض الشخصيات المجتمعية والثقافية والحزبية والأطراف وإلى آخره، لربما يعني يصير نوع من الحلحلة في الموضوع وفي الرواية يعني. ولكن الإدارة الذاتية رفضت طلب كل هؤلاء اللي قاموا بالمساعي الحميدة من الشيوخ ومن العشائر ومن الأطراف التي تدخلت على الأقل للإفراج عن الأطفال والعائلة. ولكن الإدارة الذاتية أصرت على تسليم السيد نضال إيبو إلى الإدارة الذاتية ومحاكمته بتهمة اختلاس أموال الإدارة الذاتية. طبعا هذا الجانب الإنساني والجانب النفسي والاجتماعي كان له وقع خاص على الشارع الكردي بشكل عام، يعني موقف مدان وموقف غير مرحب على كافة المستويات الثقافية والمجتمعية والسياسية يعني والإنسانية. يعني عمل غير مقبول أنه إذا دولة تحترم قوانين، إدارة تحترم قوانينها وتحترم مواطنيها، فما بتقوم باعتقال الأطفال، وخاصة الأطفال الصغار عمر 10 سنين 5 سنين 6 سنين وزوجته. يعني مقابل أنه أن يأتي السيد نضال إيبو لمحاكمته رح نعتقل كل العائلة وكل القرية وكل الأهل والأقارب وإلى آخره. يعني سياسة مدانة على كافة المستويات الإنسانية والدولية والحقوقية والثقافية. طبعا قلنا بأن نضال إيبو لم يستطع تأمين حياة عائلته، وقد يعني يكون السيد نضال إيبو في وضع خطر أيضا، كما عائلته تعيش ظروف سيئة وظروف من الاعتقال. طبعا السيد نضال إيبو طالب أيضا بقيام التحالف الدولي، يعني ناشد هو رفع من منسوب مطالبه. يعني السيد نضال إيبو لم يضع كل الأسلحة جانبا، يعني حاول أيضا الارتقاء أو بمعنى رفع مستوى منسوب المطالب عنده. يعني طالب التحالف الدولي لمكافحة الإرهاب بتحمل مسؤوليته القانونية بحمايته وحماية عائلته من الأذى والشرور، وناشد أيضا منظمات حقوق الإنسان ومنظمات المجتمع المدني في المنطقة وفي العالم بالتدخل والمساهمة في حماية العائلة والإفراج عنها. وطبعا حمل نضال إيبو السيد مظلوم عبدي قائد قوات سوريا الديمقراطية المسؤولية القانونية الكاملة عن أي أذى نفسي أو جسدي قد يعني يلحق بالعائلة وبأطفاله. يعني كل المساعي الحميدة والوسط والاتصالات التي جرت واللي صارت بينه وبين الإدارة الذاتية قد قطعت نهائيا، ولم يعد هناك مجال للتنازلات أو إيجاد مخرج لهذه المشكلة. وقد يكون قد وجدت هناك بعض المخرجات لهذه الأزمة، وعدم حضور السيد نضال إيبو يعني يضعنا في خانة الشكوك والظنون باتجاه حلحلة الأمور البينية. ولكن قضية نضال إيبو يعني ستترك على ساحة الشارع الكردي ارتدادات كبيرة واهتزازات كبيرة، طبعا سياسية ومدنية ومجتمعية، وخاصة من الجانب السياسي والإداري والعسكري.
طبعا بحسب الكلام الذي قاله السيد نضال إيبو، نحن لا ندافع عن أحد مثل ما قلت، ولكن من حيث المبدأ باعتبار السيد نضال إيبو كان مسؤول مالي وإداري لإحدى كانتونات الإدارة الذاتية لشمال ولشمال شرق سوريا، فمن المفترض يعني أن يتحمل المسؤولية القانونية والإدارية والأخلاقية نتيجة حصول الخلل ضمن مجال عمله وصلاحياته. فنحن أمام حالة من الاتهامات والاتهامات المتبادلة بينه وبين الجهات المعنية في الإدارة الذاتية. ولكن يعني قد نتعرج إلى كلمة أخرى أو إلى بعد آخر للموضوع للرواية. لماذا مدينة منبج تحديدا يعني يحدث فيها الكثير من هذه الممارسات وهذه التناقضات وهذه المفاعيل؟ كون مدينة منبج وبمركزها الاستراتيجي واقعة على طريق الإدارة الذاتية وتداخلها مع الحدود التركية ومع الجانب الآخر لنهر الفرات وغرب سوريا وحتى امتدادا إلى منطقة عفرين، يعني خاصة أنه المعونات والبترول والمواد الغذائية والمساعدات التي تأتي من المنطقة الشرقية من بترول مثل ما قلنا وأموال ومواد غذائية تأتي عبر الشريط وعبر مدينة منبج وعبر طرقها نحو الغرب باتجاه حلب. لأن للإدارة الذاتية يعني كيف بيصل البترول وصهاريج البترول وحاملات البترول وناقلات البترول إلى المناطق الغربية من نهر الفرات خاصة إلى عفرين؟ يعني معنى ذلك بأن للإدارة الذاتية هناك علاقات ضخمة، علاقات تجارية، علاقات كبيرة وسرية من تحت نهر الفرات وفوق نهر الفرات، من تحت الجسر وما فوق الجسر، مع المعارضة السورية أو مع العصابات الإرهابية التي تحكم عفرين أيضا. يعني من أين تحصل العصابات الإرهابية على المازوت وعلى البنزين وعلى وقودها؟ من شمال الشرق السوري. وأيضا من أين يحصل النظام على نسبتها من البترول؟ كان كل هذه الأسئلة كنا سنطرحها على السيد نضال إيبو. طبعا كان لدى السيد نضال إيبو الجواب الكافي والشافي لكل هذه الأسئلة. طبعا هناك من يقول وهناك من يكتب بأن السيد لماذا لم يلجأ السيد نضال إيبو إلى النظام السوري، والنظام السوري الذي يعني له سلطة قوية وكبيرة على قادة البيادة وعلى الإدارة الذاتية بمجملها من قضايا البترول وإرسال البترول بشكل علني ومجاني إلى مناطق النظام السوري، وكل هذه العلاقات من الاقتصاد والمال والسياسة، ووجود المربع الأمني الذي تحول إلى مستطيل أمني وإلى مدينة أمنية كبيرة، وظهور الحيتان المالية الضخمة مثل أبو دلو وغيره، واختلاس أموال الشعب كما نسمعه الآن. يعني ما سوى إلا ترجمة واضحة وصريحة بدل على شكل العلاقات وسيطرة النظام السوري على كافة المفاصل الإدارية والسياسية والاقتصاد عند الإدارة الذاتية. لنستعين بكلمات أخرى، يعني كلمات كانت صادرة أيضا من بعض الأطراف واستعان بها سيد نضال إيبو، يعني خاصة حول عائدات الإدارة من النفط، عائدات الإدارة الذاتية من النفط. يعني جيمس جيفري كان قد صرح بأن 100,000 برميل يوميا يتم استخراجه من الآبار الخاضعة تحت لسيطرة الإدارة الذاتية. عجب، هل هذا العدد يعني صحيح أم لا؟ كنا سنطرح على سيد نضال إيبو، ولكن الطرف الأمريكي صرح يعني مرات عديدة بأن حوالي 100,000 برميل يوميا يتم استخراجه من آبار النفط الخاضعة لسيطرة الإدارة الذاتية. طبعا سؤالنا هو يعني أين تذهب عائدات البترول من الضرائب والأتاوات وبيع البترول؟ يعني ومين اللي عم بيتحكم بهذه العائدات البترولية؟ يعني هناك من يقول بأن أكثر من نصف هذه العائدات وبترول النظام يذهب مجانا إلى مناطق النظام مجانا، يعني بعرق جبين الكرد يستخرجون البترول ويرسلونها إلى العربات وإلى السيارات وإلى مناطق النظام مجانا. يعني بات هذا شيء واضح ومبان للجميع وللعلن.
يعني ولكن من المتحكم ببيع النفط؟ يعني هذا النفط الذي يستخرجونه من المناطق الكردية، وعلى الطرف الآخر يعني نسمع بمجاعات، نسمع بقطع الكهرباء وقطع الماء وغلاء يعني الأسعار، الغلاء الفاحش للأسعار خاصة للمؤن الغذائية وللخبز ولربطات الخبز والأكل والشرب في أسواق المنطقة، خاصة المنطقة الشرقية من الإدارة الذاتية. يعني كيف يتم توزيع هذه العائدات على مؤسسات الإدارة الذاتية، وإلى أين تتجه الأموال المتبقية من عائدات النفط؟ لنقل أن نصف هذه العائدات تذهب إلى المصارف، ولكن النصف الآخر أين تذهب؟ هل تذهب هذه الأموال، هذه العائدات إلى الجبال، إلى البنوك الخارجية؟ كان لدى السيد نضال إيبو الجواب الكافي والشامل، كنا سنطرح عليه هذا الملف الضخم وكان هو مستعد للإجابة على أسئلتنا، ولكن عدم مجيئه وغيابه لن نستطيع أن نقول بأنه هل كان مقصودا أو متقصدا أم غيابيا أم اضطراريا، لا نعرف. نتمنى له السلامة على كل. يعني كنت محضر له أيضا طبعا سؤال حول مثلث مرعب من العلاقة بين النفط والإدارة الذاتية وسيطرة الدولة التركية. يعني الدولة التركية كيف تحصل على عصابات الجيش الحر، ومع الدولة التركية كيف يحصلون على البترول. وشيء ثاني طبعا الإدارة الذاتية باتت في الفترة الأخيرة تقوم بخرق قانون قيصر أيضا، يعني خاصة مع النظام. هناك خشبوش بين النظام وبين حدود الإدارة الذاتية، يعني من توزيع المؤن ومن إرسال المؤن والغذاء والحبوب والشعير وإلى آخره، والبترول على رأس هذه المواد. البترول يعني الإدارة الذاتية بات في وضع حرج، وصار الإدارة عم تقوم بكسر يعني هذا الطوق، و يعني هذه العملية من حصار اقتصادي، وخاصة بعد تطبيق قانون قيصر. طبعا مثل ما قلنا يعني بعد سردنا لهذه النقاط الإنسانية والمالية والفساد والإدارة، هناك جانب آخر، جانب سياسي كبير، يعني جانب سياسي كبير يتحكم بالمثلث من كل الزوايا. يعني بصريح العبارة فإعلام الإدارة الذاتية والمواقع المحسوبة عليها اتهمت علنا بالتعامل المباشر وغير المباشر بين النظام السوري وبين السيد نضال إيبو. يعني سمعنا كثيرا من صفحات الإعلام ومن المواقع المحسوبة على الإدارة الذاتية والبيادة، اتهمت السيد نضال إيبو المسؤول الإداري والمالي الأول بوجود علاقة سرية كبيرة ضخمة بين النظام السوري باستخباراته وبأدواته ومؤسساته الأمنية الكثيرة والمتشعبة مع السيد نضال إيبو. يعني هل كان سيرفض هذا الجواب وهذا السؤال عند سؤالنا له السيد نضال إيبو؟ طبعا هذا شق مهم جدا كنت محضر له للسيد نضال إيبو. طبعا نضال إيبو يتهم أحد الأشخاص باسم جاهد حسن، ويقول بأنه مستشاري الإدارة الذاتية، يعمل كمستشار للإدارة الذاتية، وأتى إليه وقال له بأنك يا نضال إيبو أنت تعمل مع الإدارة الذاتية، عفوا أنت تعمل مع النظام السوري. يعني كان بين يدي السيد نضال إيبو ملفات، وكان باستطاعته الكشف عن ملفات خطيرة وسرية ومالية كبيرة جدا، يعني قد يعني كانت تدفعه إلى بعض الإحراج أيضا وهو يمتلك هذه الملفات. طبعا لا نعلم، قد تحاول الإدارة الذاتية وعبر أجهزتها الأمنية والاستخباراتية وبالتعاون مع النظام السوري إلى القيام بحرق ورقة نضال إيبو أيضا. يعني نضال إيبو قد يكون ضحية عملية استخباراتية بين النظام السوري وبين الإدارة الذاتية، وقد تتعاون الاستخبارات من الطرفين،
قد يتعاون الطرفان من الإدارة الذاتية ومن النظام السوري بحرق هذا الملف واستجرار السيد نضال إيبو ودفعه إلى أماكن أخرى. وطبعا الاستخبارات الإقليمية والاستخبارات الداخلية لها باع طويل في إدارة هذه الأزمات. طبعا السيد نضال إيبو رد على جاهد حسن وقال له: لا، أنا ولن أتعاون ولن أتعامل مع النظام السوري ولا مع الاستخبارات التابعة للنظام السوري، بل أنتم تتعاونون وتتعاملون مع النظام السوري سواء بعلمكم أو من دون علمكم. يعني بمعنى السيد نضال إيبو يمتلك من المعلومات ويملك من المعلومات الكثيرة والملفات الكبيرة والكثيرة من المعلومات حول الإدارة وحول علاقات الإدارة الذاتية مع النظام السوري والاستخبارات السورية. طبعا بإحدى مقابلات السيد نضال إيبو قال بأن هناك أناس كانوا أمراء لدى داعش وكانوا يعملون لصالح الجهات الخارجية كدولة تركيا وغيرها وقطر وإلى آخره، وكانوا يعملون أيضا كمسؤولين عسكريين إرهابيين لدى الجيش الحر، واليوم يتبوؤون مناصب عليا في الإدارة الذاتية في مدينة منبج. يعني قالها بصريح العبارة بأن هناك أناس كانوا أمراء لدواعش، وحتى هناك شخص اسمه علي الجبيلي، ويقول بأنه علي الجبيلي يسمي نفسه في مدينة منبج بأنه علي الكيماوي، وله الشرف الكبير بأنه استخدم الغاز الكيماوي في منطقة خان العسل ضد الأطراف الأخرى وضد النظام وإلى آخره. يعني علي الجبيلي على حد قول السيد نضال إيبو بأن علي الجبيلي يسمي نفسه ويقولون له في مدينة منبج بعلي الكيماوي، وهذا العلي الكيماوي علي الجبيلي في مدينة قاموجدي كان أمير داعشي وكان يقاتل في صفوف الجيش الحر، ويقول بأنه قد أعلن جهارا نهارا بأنه له الفخر قد استخدم الغاز الكيماوي ضد الآخرين من النظام أو من الأطراف الأخرى. يعني هذه الشهادات خطيرة جدا جدا يمتلكها السيد نضال إيبو بين يديه، وهذا الكلام الخطير قد يعرضه أكثر فأكثر لدى الاستخبارات الدولية والأطراف الإقليمية للمحاسبة والتساؤل مطالبة انتربول لمحاسبته والجري خلفه والقبض عليه. يعني كلام خطير جدا لقد قالها السيد، يعني قبل أن يحذف كل مقابلاته قد نحصل، يعني قد تحصل هناك يعني مقابلات أخرى يعني، بس ولكن قد يقوم السيد أيضا نضال إيبو بحذف مقابلاته وكلماته ومقالاته ومواقفه من الإنترنت، ولكن هناك من احتفظ بمقالاته أيضا للحفاظ على حقيقة الأشياء، وخاصة بما قاله السيد نضال إيبو حول علي الجبيلي والذي يدعي بأنه علي الكيماوي واستخدام الغاز الكيماوي في منطقة خان العسل. طبعا كما قلنا بأن السيد نضال إيبو كنا محضرين له أيضا أسئلة كبيرة حول احتلال عفرين، وأين ذهب ذاك الأرشيف الضخم قبل الهريبة وقبل الهزيمة، وماذا جرى قبل وعند وبعد احتلال عفرين من قبل تركيا والعصابات التابعة للجيش السوري الحر. فعفرين كانت منطقة عفرين بجبالها وزوزاناتها ووديانها وكهوفها كانت تعتبر المستودع الأساسي والخزان الرئيسي للمال والتجارة والأسلحة الكبيرة، حيث الطبيعة والكهوف والجبال. يعني أكيد كان عند السيد نضال إيبو المعلومات الكبيرة والوافية حول احتلال عفرين وحول هذه الملفات الخطيرة والضخمة. يعني هي النقاط اللي أكثر إثارة اللي كنا بدنا نطرحهم على السيد نضال إيبو. وطبعا كنا رح نسأله أيضا عن منظمة جوانين شوراشكار والدور السري والقوة الضاربة يعني
والقوة الأمنية الكبيرة التي تتمتع بها هذه المنظمة المرعبة، ومن خلفها خلف هذه المنظمة الدعم اللوجستي الذي يعني تحصل عليه هذه المنظمة المرعبة في الإدارة الذاتية. ماذا كان يعرف السيد نضال إيبو عن هذه المنظمة المرعبة؟ وهل لهذه المنظمة دور ما في خطف الأطفال وحرق المكاتب في رجباي كردستان بشكل يعني كبير؟ يعني طبعا حصلنا على الكثير من الأسماء، طبعا أسماء أمنية وأسماء سريين وبعض الأسماء الآخرين وبعض الأسماء المركبة للإدارة الذاتية، وهناك بعض الأشخاص الوهميين يحملون من الهويات والأسماء الوهمية، وعندهم 3 أو 4 أو 5 أسماء مستعارة وأسماء وهمية. يعني ممكن بمنبج اسمه أحمد قد يكون اسمه بمنطقة القامشلي أو مدينة القامشلي وحلب والشام، وفي الخارج اسم آخر. يعني هذه الفبركات وهذه السياسات وهذه الممارسات الإدارة الذاتية قديرة وجديرة بممارستها. طبعا لا نعلم إلى الآن هل حاول السيد نضال إيبو الاتصال مع الأحزاب الكردية أو العربية أو المنظمات الحقوقية والجهات الدولية. يظهر حصل نوع من الاتصال، حصل يعني على حد قولنا، على حد علمنا، على حد المعلومات التي حصلنا عليها كروشن تي في استقاء الأمور. عرفنا أنه كان هناك لقاء انترنتي، لقاء أونلاين بين السيد نضال إيبو وبين بعض المنظمات الحقوقية الدولية من أجل طرح قضيته. وهذه المنظمات الدولية حصلت على بعض المعلومات الكبيرة، ولربما كانت هذه الاتصالات مراقبة من قبل الأطراف الإقليمية والداخلية، لا نعلم إلى الآن. يعني القضية إلى الآن قضية هي شائكة، فغياب السيد نضال إيبو عن المقابلة وعن الحضور يعني يضع كل اللوم وكل الاتهامات في جعبته. لن أستطيع اتهام الرجل مثل ما تتهمه الإدارة الذاتية، ولكن قد نطرح عليه ونضع على صدره الكثير والكثير من الاستفهامات الكبيرة في عدم حضوره وعدم كتابة اسمه وعدم الرد على كل هذه الاتصالات التي قاربت الساعة من الزمن. طبعا كانت هناك أسئلة كبيرة وقوية جدا أيضا، خاصة من الحالة الأمنية واللوجستية، ومن الذي يتحكم بالإدارة؟ هل الحزب العمال الكردستاني وحده أم هناك أطراف إقليمية ودولية يقودون السفينة بهذا الاتجاه؟ وشو بده هو من الشعب الكردي، شو بده من الشارع الكردي، من الوسط الثقافي وسط المجتمعي؟ لماذا استعان بالإعلام الكردي الجماهيري؟ لماذا لم يتبنى أحد خاصة من الأحزاب الكردية والأطراف الكردية السياسية قضية نضال إيبو؟ هل قضية نضال إيبو قضية أمنية استخباراتية مالية اختلاسية إدارية مرعبة؟ ولهذا لم يقترب أحد على الأقل إلى هذه اللحظة من هذه الرواية ومن هذا الملف الخطير الكبير. ولذا يعني نحن أخذنا على عاتقنا أن نسوي نحن مقابلة مع السيد نضال إيبو بحجمها الكبير وعبر أبواب واسعة من السؤال والتساؤل، ولكن غيابه كان سيئا للأسف. طبعا في الأخير ليس لنا إلا أن نشكر يعني الأخوة اللي تعبوا معنا واللي كتبوا لسيد نضال واللي كتبوا للأطراف وللمحامين وللأصدقاء الآخرين بصياغة الأسئلة وصياغة المحتويات وقراءة مواقف السيد نضال إيبو من الناحية السياسية والناحية الإعلامية والناحية الحزبية والناحية المالية والناحية المجتمعية. يعني هناك كان طاقم كبير من الأصدقاء نشكرهم واحد. يعني في الأخير نحن وفي الشارع الكردي
يعني قضية نضال إيبو قد شغلت الشارع الكردي كثيرا وخلقت ارتدادات سياسية وشعبية كبيرة، ما أدى في الأخير إلى أن يتوارى السيد نضال إيبو عن الأنظار وبات فقط يتواصل مع العالم الخارجي عبر التواصل الاجتماعي. ولكن الآن وعبر شاشة روشن تي في للأسف لم نستطع الاتصال معه، وقد انقطعت الاتصالات معه. أما على الطرف الآخر فقامت مخابرات الإدارة الذاتية باعتقال كل أفراد عائلته، عائلة نضال إيبو، مع الأطفال والأولاد والنساء والرجال. نتمنى أن تكون الأيام القادمة أيام فرج على الأقل بالنسبة لعائلة سيد نضال إيبو، وخاصة الإفراج عن الأطفال، لأنها لا توجد أي حكمدارية أو سلطة في العالم تحترم نفسها وتحترم مواطنيها وتقوم باعتقال الأطفال والصغار والرضع باستثناء هتلر وستالين وصدام حسين وبشار الأسد كما قلنا. فهذا مرفوض وعلى كافة المستويات والعناوين. فلا الشارع الكردي ولا الشارع السوري ولا الإنساني ولا الدولي يقبل ويؤيد هذه السياسات وهذه التصرفات اللا إنسانية والمدانة والبشعة. الحرية لأطفال نضال إيبو ولزوجته ولأهله من سجون الإدارة الذاتية كحالة إنسانية. الحرية لكافة المعتقلين والسجناء السياسيين من سجون الإدارة الذاتية. باسمي وباسم الأخوة العاملين في روشن تي في نشكر السيد نضال إيبو على عدم حضوره وعلى عدم تفضله وعلى عدم إجابته على أسئلتنا التي طرحناها بشكل واضح عليه. وأكيد هو راح يسمع إلى هذه المقابلة، والتي كانت في بعض منعطفاتها أسئلة حادة وصارمة وقوية. شكرا لكم ولمشاهدتكم اخوتي واعزائي المشاهدين والمشاهدات. طبعا ما بعرف اذا في بعض الاسئله ممكن راح ناخذ، اذا السرقه راح استعين ببعض النقاط الاخرى. يعني كنت على امل انه استودعكم واقول بانه ان شاء الله نضال إيبو يكون بين ايدي امينه وما يكون يعني معرض للمخاطر وللاعتقالات والى اخره. ربما لا سمح الله يعني طبعا لا نعرف الحقيقه. كتب الأخ KS كرد سوريا: هل هناك شيء جديد عن عفرين والمساعدات الطبية التي ستدخلها؟ والله السيد KS كرد لا نعرف. يقول السيد محمد بلكو: ربما قضية نضال إيبو هي من فبركات البيادة. أستاذ محمد بلكو يقول: لربما تكون قضية نضال إيبو هي من فبركات البيادة والإدارة الذاتية لصرف أنظار الشعب الكردي نحو موضوع الخيانة لتبرئ نفسها لتنسيه ممارساتها الماضية والقائمة. نحن حاولنا محمد بلكو يعني عبر يعني هذه الأسئلة وهذه النقاط حاولنا يعني نعرف حاولنا طرح هذه الأسئلة على السيد نضال إيبو. طبعا نضال إيبو الذي لم يحضر المقابلة. بس خليكم معي شوي بعد إذنكم. ان شاء كك خوشكاش شميران علي دبيجي ان شاء الله نضال إيبو ما يكون عباره عن لعبه. والله السيده الاخت شميران نحن ما نعرف. نحن طبعا قلنا قد تحصل هناك يعني لعبه سياسيه استخباراتيه، وقد يكون السيد نضال إيبو احد اللاعبين واحد الممثلين في هذه اللعبه. قد يجوز هناك لعبه استخباراتيه يعني لربما، يعني نحن لا نعلم لا نعرف.
دجوار جميل حمو يقول بأن أسياده لربما قالوا له بأنه لا يحضر المقابلة. نحن لا نعلم السيد دجوار ولا نتهم أحدا، ولكن لنا الحق في السؤال والتساؤل بأن عدم حضوره يضعنا يعني أن نطرح عليه جملة استفهامات كبيرة جدا جدا، ونقول له سيد نضال إيبو نحن تصورنا المشهد مثل ما تصورنا، يعني يظهر نحن نمتلك جزء من الحقيقة يعني على الأقل. في ختام اللقاء أزيبيجم مالوا آوا سباسيا ودكم يعني لسر دانو استاندري لقال وجي كيف خوش بوم في جاري طبيما بزمان عربي جي من برسف وتشت محودان الزمان عربي جي بخوينم جبو قالك كسين عرب جي يرو بمرة بشدار بون قهداري كرن لسر في مقابله جبركو وانجي دخست ملف نضال يبو ناس بكن كاد كدر يدايه وملف نضال يبو الرادستي كيف ويوتشاوه وامجوي وي ببرسن ده 100% تبي قالك انسان جي مروفان جي آلی کاریا مکر ده هونان دنا پرسان و ده پرسینان امسپاسیا وانجی بکن جدل و جان از خاطر خوش با بخوازم گر پرسن وسا داگرتیان پرسن وسا نبن مالا وگشا آوا بخیر و خوشی بن تا هفتیان دن لگل میوانن دن لگل حلوست و گوتارن کردی و کردستانی روشن تیوی نینکاوه روشن تیوی وی هر بمینه نینکاوه ويب آوایکی ویرکی با آوایکی فکری ويب بمینه لگل بویر و هلوست و گوتارین کرد و کردستانی بتایبت چی لروج آوای کردستانی هر بمینه شاد و بختور ایبر باش. Gülün